إثارة آي إثارة المرأة في غرفة النوم تعتمد على عدة عوامل، منها العاطفية والجسدية والنفسية. فيما يلي بعض النصائح التي يمكن أن تساعد في ذلك. التواصل الهن جيد. استمع إلى شريكتك وتحدث معها عن ما تفضله وما تشعر به. شارك رغباتك أيضاً وكن صريحاً بشأن توقعاتك. الدايموند والخمسين. المداعبة والتمهيد. أبدأ باللمسات الناعمة والرقيقة، فالمرأة غالباً تستمتع بالمزيد من الوقت في المداعبة. ركز على المناطق الحساسة مثل الرقبة، الأذنين والثديين. الاهتمام بالتفاصيل. يمكن أن تكون الأمور الصغيرة مثل الإضاءة الخافتة، الموسيقى الهادئة والروائح العطرة مفيداً في خلق جو رومانسي ومثير. التنوع والتجديد. جرب أوضاع جديدة واستكشف مناطق جديدة في جسدها. لا تكرر نفس الروتين دائماً، فالتجديد يمكن أن يكون مثيراً. الاحترام والراحة النفسية. تأكد من أن شريكتك تشعر بالأمان والراحة معك. الاحترام المتبادل والثقة تلعبان دورا كبيرا في العلاقة الحميمة. المداعبة الجنسية الفموية. العديد من النساء يجدن متعة كبيرة في المداعبة الفموية، لذا لا تتردد في استكشاف هذه النقطة. زين التركيز على احتياجاتها. المرأة قد تحتاج إلى وقت أطول للوصول إلى الإثارة، لذا كن صبوراً وركز على تلبية احتياجاتها قبل احتياجاتك. بريك تايم. استخدام الألعاب الجنسية. إذا كانت شريكتك مستعدة لتجربة الألعاب الجنسية، فقد تضيف هذه الألعاب بعض الإثارة والتجديد إلى حياتكم الحميمة. الاسترخاء. حاول أن تخلق بيئة مريحة حيث يمكن لكم الاسترخاء معاً دون ضغوط أو توتر. تقديم المجاملات. المجاملات الصادقة حول مظهرها وجاذبيتها يمكن أن ترفع من ثقتها بنفسها وتزيد من رغبتها. التواصل المفتوح والتفهم هما المفتاح لإثارة المرأة وإرضائها في غرفة النوم. لكل امرأة تفضيلاتها الخاصة، لذا اكتشف ما يثير شريكتك بشكل خاص وتكيف مع ذلك.